بيض كان المرتضى يسميها المراية. السنين 18 بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المراية. وام حسن ترى عندها ولد موجود، اذا يطلع يقيم عليكم جناية. ابو صالح قريبا يفقس لكم عين، او على خشوم النواصب يشتخ الثايه، او يحط ايده بدينا ونمشي لام حسين، او نقعدها او نحط على القبر رايه، او الا نطوف مكة، نطوف مكة وبالاذان نصيح اشهد ان حيدر باول الغاية. ونرد لارض البقيع، لارض البقيع نهوس على حسين، او نجي القبر الحسن ونرفع شنبايه، ونجي نقعد علي، نقعد علي ونغسل رقبته بهيل لهسه من اليسر رقبته مدمايه. ونجي نقعد علي ونغسل رقبته بهيل لهسه من اليسر رقبته مدمايه. او نقيم المهرجان، نقيم المهرجان، او قاعد ام حسين ويم ام البنين تصير القراية، او يجي العباس يوقف باخر الجمهور، باخر الجمهور استحى ما طب ويسلم من شده رايه. اخاف ام الحسين تقل خيتك وين، اخاف ام البنين تقل خيتك وين، واقف ورا ويهتف بيا الكفاية. انا العباس، انا العباس. اسمع شاعر اهل البيت سمعهم شعر عن خوه وفايه. خل تسمع، خل تسمع الزهرة، الزهرة بكربلاء سويت، بس لا تقرا زينب طبت ولاية. بكربلاء سويت بس لا تقرا زينب طبت ولاية. ويجي حيدر، يجي حيدر يكرم كل شخص موجود، او اول جائزة الموكب المشاية، او يجر بيده على الكوثر لخشم القاع ويصيح اولادي، اولادي شربوا وها ثمر مايه. روافض، روافض ما ركع للغير وجه الله، روافض ما ركع للغير وجه الله. الجنة وباسم ابونا علم سمايه، الجنة وباسم ابونا علم سمايه. الله.